حالة ارتياح كبيرة تسيطر على الجماهير الحمراء ولاعبي الفريق قبل استكمال الجولات القادمة في دور المجموعات من دوري الأبطال، وذلك بعدما تعثر الجيش الملكي اليوم وتعادل مع شبيبة القبائل الجزائري، وأصبح الفريق في حاجة ل3 نقاط فقط من ال3 مباريات القادمة لضمان التأهل رسميا لربع نهائي دوري الأبطال، وهو أمر ليس معتاد من الأهلي في هذا الدور والذي كان يتخطى دائما بصعوبة. غضب عارم يسيطر على جماهير الجيش الملكي وجماهير شبيبة القبائل الجزائري وعدم تقبل الثنائي نتيجة التعادل اليوم، خصوصا أنها ستصعب بشكل كبير من فرصهم في التأهل للدور القادم، ومطالب هنا وهناك برحيل الجهاز الفني وبعض اللاعبين. سمير عدل المدير الإداري للأهلي يسافر إلى تنزانيا خلال ال 72 ساعة القادمة لإعداد تقرير عن ملعب مباراة الفريق أمام يانج أفريكانز قبل تقديم طلب للكاف لإقامة تدريبات الفريق عليه قبل المواجهة ب 48 ساعة للتعود على أرضية الملعب، والتي يقال أنها من النجيل الصناعي والطبيعي أيضا. شروط نادي ليفسكا صوفيا البلغاري المالية لبيع مصطفى سنجاري مهاجم الفريق وتمسكهم بالحصول على 2 مليون دولار كاش تبعده عن الأهلي رغم قناعة ياس بيه وموافقته على ضم اللاعب، في ظل ارتباط اسمه بالعين الإماراتي والوداد المغربي في الوقت الحالي بعد تسجيله 6 أهداف وصناعة هدف في 13 مباراة. أنباء عن وجود مفاوضات جادة من الأهلي مع نادي دبا الإماراتي للحصول على خدمات المهاجم العراقي مهند علي بعد الاتفاق مع اللاعب، ووجود تحفظ من النادي الإماراتي على بيع اللاعب حتى الآن بسبب موقفه في الدوري واقترابه من الهبوط، بعدما رفض ياس المدير الفني للنادي الأهلي التعاقد معه. نادي السيلية القطري يعلن رسميا التعاقد مع علي علوان بعد تألقه الكبير في كأس العرب. الأهلي ينفي جمع جراديشار متعلقاته من النادي وسفره للمجر لإتمام انتقاله لأحد الفرق هناك، ويؤكد أن اللاعب السلوفيني حتى الآن لم يتم اختاره بالسفر لإتمام انتقاله للنادي المجري، وقد يشارك في تدريبات الفريق غدا إذا لم تنجح محاولات النادي التي تتم حاليا لتعويضه بمهاجم آخر، نظرا لضيق الوقت بين المباريات وتوفر عدد جيد جدا من العناصر الجاهزة والتي يمكنها المشاركة أساسيا. ياس المدير الفني للأهلي يدرس جديا مع جهازه المعاون التدوير بين اللاعبين في المباريات القادمة للحفاظ على الجميع من الإصابات ومنح الجميع فرص للمشاركة حتى لا يتكرر ما حدث في كأس الرابطة، وتبين أن هناك فوارق كبيرة جدا بين العناصر الأساسية والعناصر البديلة. الأهلي يغلق ملف التجديد لأحمد نبيل كوكا بعد الاتفاق مع اللاعب على الرحيل نهاية الموسم مجانا. أليو ديانج يدرس قبول قرار الأهلي ويسترب بالإبقاء عليه لنهاية الموسم والرحيل مجانا والتركيز مع الفريق خلال هذه الفترة على أمل أن ينجح وكيل أعماله في توفير عرض جديد له في أسبانيا أو أحد الدوريات الأوروبية الأخرى، وذلك بعدما بدأ فالنسيا التحرك رسميا للتعاقد مع لاعب آخر. حسين الشحات يرفض التوقيع لأي نادي من الأندية المهتمة بضمه ويفضل الانتظار لنهاية الموسم على أمل أن يتحسن عرض الأهلي لتجديد عقده خلال تلك الفترة في ظل وجود رغبة لديه في البقاء. بعض الأصوات المهمة في النادي الأهلي تطالب بضرورة إيجاد حلول لبيع الجزء الأخير من عقد أحمد عبد القادر لأي نادي في يناير وعدم الإبقاء على اللاعب في قائمة الفريق بلا فائدة طالما الجهاز الفني لن يعتمد عليه بشكل كبير. بعض من ينتمون لنادي الزمالك يحاولون استغلال تألق إمام عاشور مع الأهلي والمنتخب وعدم استقرار مستوى زيزو في التقليل من اللاعب الأخير الذي رحل عن نادي الزمالك مؤخرا للتأثير عليه نفسيا. شريف إكرامي ووالده يوجهون الشكر للنادي الأهلي والكابتن محمود الخطيب والمستشار القانوني للنادي بعدما أصدرت اليوم محكمة الاستئناف قرار بتأييد حكم حبس رمضان سنة مع إيقاف التنفيذ، وهو ما يعني خروج اللاعب من السجن والعودة لمنزله. الأهلي يؤكد للصحفيين عن طريق بعض المصادر أن موقف النادي مع رمضان صبحي في أزمته الأخيرة هو موقف إنساني بحت مع أحد لاعبي الفريق السابقين، ولاعب كان يعتبر الخطيب أحد أبنائه، وليس له أي علاقة بعودة اللاعب للعب في الفريق مجددا، ولا يوجد حتى هذه اللحظة أي تفكير في ضم اللاعب لصفوف الفريق، والنادي مستمر في دعم رمضان في قضية المنشطات ويأمل في عودته للملاعب سريعا. الأهلي يقترب من الاتفاق مع أشرف داري على تسوية مالية حتى يرحل عن النادي بلا عودة، وذلك لتحفظ النادي على مقترح رحيله لفرنسا وعودته نهاية الموسم مجددا. أشرف بن شرقي جناح الأهلي المغربي يستغل حصول الفريق على راحة اليوم ويزور المتحف المصري رفقة بعض أصدقائه. وليد صلاح الدين مدير الكرة بالأهلي يؤكد أن ملف التعاقد مع مهاجم أجنبي جديد في يناير طبيعي جدا أن يأخذ وقت طويل في ظل رغبة النادي في التعاقد مع لاعب مميز يقدم له الإضافة، وهو أمر ليس سهل في يناير تحديدا لأن الأندية تتمسك دائما بلاعبيها المميزين في منتصف الموسم،
وفيما يخص ملف اللاعبين المرشحين تحت السن وفخور اللاعب الأردني، فليس هناك أي أزمة في اختيار أي لاعب نادي آخر، وهناك أسماء كثيرة جدا مرشحة أمام النادي، والأهلي يتوسم في بعض الأسماء خير ويمكن أن يتعاقد مع بعضهم، والأسماء الشابة ليس شرط أن تأتي وتشارك أساسيا، فالنادي يتعاقد مع مواهب تفيد النادي على المدى البعيد. وعود الفخور لاعب جيد لكن مكانه مليء باللاعبين حاليا، وكان من الصعب أن يشارك إذا تم التعاقد معه، والأهلي يمكنه ضم لاعبين أفضل. وفيما يخص صفقة حامد حمدان، فالأهلي فكر في التعاقد معه بالفعل لكن لم يدخل النادي في مفاوضات معه إطلاقا، والمدرب وجد أنه لا يحتاج للاعب لكنه كان خيار مرشح للانضمام للفريق بالفعل. وبيراميدز ليس له علاقة بصفقات الأهلي، والأهلي كذلك ليس له علاقة بصفقات بيراميدز، ولا يوجد نادي يتحرك ضد الآخر، وكل نادي يبحث عن تدعيم صفوفه فقط. وفيما يخص تجديد العقود، فكل اللاعبين مكملين لنهاية الموسم حتى الآن، ولكن الأرقام التي تتردد مؤخرا أرقام مغلوطة، والأهلي بدأ يسيطر على عقود لاعبيه تماما، ولا يوجد لاعب يحصل على أكثر من 20 مليون جنيه حاليا إلا القليل. وفيما يخص اللاعبين الراحلين، فعمر كمال عبد الواحد لاعب مميز جدا ومن أفضل اللاعبين وبيحب الأهلي جدا، وهو يشكره على قبول رغبة النادي خروجه معارا لإتمام صفقة مروان عثمان. وفيما يخص عمر سيد معوض وإبراهيم الأسيوطي ومهند والمجموعة الشابة، فكلها لاعبين مميزين جدا ونجحوا في خطف إعجاب ياس تورب، ولكن نظرا لكثرة الأعداد في التدريبات حاليا قرر الجهاز الفني إعادتهم للتدريب مع فريق الشباب لحين الحاجة لهم. وغدا سينتظم في التدريبات كريم فؤاد وعمرو الجزار، والفريق سيكون 0 إصابات. سيراميكا كليوباترا يعلن تعاقده مع أحمد عابدين مدافع النادي الأهلي الشاب على سبيل الإعارة. نادي البنك الأهلي يرفض عرض روسي وآخر خليجي لشراء أسامة فيصل على أمل توفير عرض أفضل له بعد كأس العالم. جوارديولا مدرب مان سيتي الإنجليزي يتغنى بعمر مرموش نجم المنتخب الوطني بعد تألقه اليوم، ويؤكد أنه لاعب مميز جدا ومازال لديه هامش للتطور، ولديه حس تهديفي رائع وطاقة وتحركات ممتازة ومثالي في الهجمات المرتدة، وهو سعيد جدا بوجوده معه. محمد أبو تريكة نجم الأهلي والمنتخب الوطني السابق يشيد بشكل كبير بتألق عمر مرموش مع مان سيتي الإنجليزي، ويؤكد أنه قائد منتخب مصر القادم ولاعب لا يمكن أن يخذلك أبدا، وهو يتوقع أن يشارك أساسيا مع السيتي الفترة القادمة. نادي الإسماعيلي يعلن رسميا تعيين طارق العشري مديرا فنيا للفريق الفترة القادمة.